لكم، اقسم بالله غير صارت لنا العدو امامكم والبحر وراءكم. شوفوا مورانا ال lac، imaginez شكون صدم علينا، حلوف صدم علينا حلوف، imaginez. يشبه هو حلوف صح، يشبه البولدوغ. قلت لكم جاي يجري هنايا اللي صوتات عليا، انا كان قاعده نتسمش واش ياخ démarrer ولا الدار، يا نروحوا للدار يا محاينكم، يا الله ما كاش كيفاش ما تخ... يا ويلي يا ويلي، طحت خوتي طحت على بالك لازم، يا هاي ورانا. اجري اجري روح روح، يا ويلي اجري اجري طلعي طلعي اجري اجري اجري. على بالكم اقسم بالله، اقسم بالله C'est un cochon américain. cochon ماشي normal. على بالكم المشكل كل ما شفتوش، شفتو ما شفتو، كنت حنقول لكم ماما شفتو ليليان، شفتو ليليان، والمشكل ما كاش وين تروحي، بدينا نعيط هرب bon بصح طول قاعد يشوف فيك. démarrer خاوتي، هاد ال lac ما تجوش، ما تجوش ليه، ما تجوش ليه، ما كاش parce que ما تجوش ليه في الليل، ما تجوش ليه. انا طالعين للدار غير في النهار، في النهار. oui c'est ça، oui et encore. ديك الجلابه اللي كنتي لابستها البارح صدم عليك الحل، صدم عليكم الحل، مازلنا بالخوف. الجلابه من عند كافتاني مونريال، كافتاني مونريال la meilleure. imaginez ورانا، تخيلوا رانا في congélateur، رانا في ال congélateur انا وليليان العيد، هاوريك congélateur. ما لا اله الا الله محمد رسول الله، حنموتوا بالسخانه. تعرفوا aujourd'hui c'est 40 degrés. c'est fou c'est fou. المهم رانا في ال congélateur اليوم حنقعد هنا. ليليان قال لك في كلمه وصفي لي ماماك. Ben, elle est gentille et طيب مليح مليح مليح. Ben, elle m'achète beaucoup de choses. Oui. Et هي حنينة. وزيد حاجة اللي نحبها comme je douche avec maman et je dors avec maman. يا ماما نحبك، نموت عليك. عباك بلي حبيت روحي غير هضرتي هاد الهضره حبيت روحي. تسمى الناس اللي ما يعرفونيش يسمعوك تهضري هكا يحبوني بلا ما يعرفوني. Je t'aime, tu es l'amour de ma vie.